انا وصلت لداري، ماذا بك سيدي تهود من فوق حماري. انطق ميمون العور وقال ليها وحتى انا وصلت لداري. قالت ليه رقوش وهي مستغربه، علاه فين هي دارك؟ رد عليها ميمون العور وقال ليها هذه هي داري. شوف سيدي. قاطعها ميمون وقال ليها بلا ما نشوف، راني قلت لك هذه هي داري. قالت ليه رقوش ومازال تكذب عليا؟ قال ليها وعلاش نكذب عليك، انا كنسكن فين قاعد تسكني انتيا. استغفر الله من تسلطت عليا هاد البلية. قال ليها ميمون يا ودي انتي هي مرتي، وهادي حمارتي، وهادي هما وليداتي. وهي تخنزر فيه رقوش يا الحباه وقالت ليه والله ما تمشي بحالك عليا حتى نشكي بك عند الحاكم ونلبسك قضية. قال ليها ميمون نشكي بك كما تشكي بيا، ونقول ليه مرتي، ايه مرتي اللي تعميت على قبلها نكرتني وسمحت فيا.